looking for answers, something more. Holding the past in my hands, now I'm fighting for someone I've ignored. To find who I am, and I've been taking all the time I need to get back to me. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم مع فيديو جديده. اسمحوا لي على الغيبه، عرفت بلي راه كنطول عليكم بزاف، ولكن الله غالب. كنحاول زعما ما نغيبش عليكم. المهم اليوم روتين ديال نهار الحد. قررت انا نشاركو معكم في هذا الفيديو. غنشارك معكم واحد الموقع اللي كنتو دائما كتقلبوا عليه، هو ديال ليوس ديال الزرابي، وغادي نشارك معكم حتى الطريقه ديال التصبير ديال الحامض، ولا كيفاش كنخزن هكا الحامض، وحتى الطريقه ديال التخزين ديال الثوم. المهم البنات، كنتمنى ان هذا الفيديو تعجبكم وانها تكون محفزه وحماسيه لكم. كنتمنى لكم فرجه ممتعه. كويت البنات، هذه خديتها من اكسيون، شوف خديتها بشي 13 اورو. عجبوني فيها لي موتيف تاع لي فلوغ. المهم هذه العبار ديال 200 على 200، وفيها ديال شفت فيها حتى ديال بلاصه وحده الا بغيتو لي شومبر تاع البنات. والثوب ديالها حتى هو زوين كما قلت لكم، لا كاليتي اللي كتعجبني. I've been busy, I've been chasing
بالنسبه لهاد البوا البنات اللي حطيت هنايا، هذا عاد خديته من ايكيا. خديت غير هذا حيت هادو كاينين عندي يعني شحال هادي صراحه، شحال هادي باش شريت هاد لي بوا هادو، كل خطره فين كنحطهم. وقلت علاش لا ما نديرش شويه ديال الخضره في الكوزينه، وقلت غادي نشري شي حاجه اللي غادي تجمعهم بثلاثه بهم. دونك خديت هذا وجمعت فيه هاد لي 3 بو. صراحه غير هاد الجوج ديال لقيت لهم هاد الفاز ديالهم الابيض، حيت ملي رحلنا ما عرفتش صراحه فين درت الفاز ديال الثالث. المهم باقا كنقلب عليه، قلت واحد شويه نهود لاكار كاين نشوف واش كاين. المهم باش نبدل الديكور شويه وصافي، ندير شويه ديال الخضر. بالنسبه للبنات اللي كيسولوني على هاد لاوس دو طابي واللي مازالين كيسولوني عليها، بغيت نقول لكم راه اخيرا لقيت لكم الموقع فين كيتباعوا. هاد الموقع صيفطاتو لي واحد الصديقه ديالي، كانت لقاتو غير باغازار وصيفطاتو ليا. وهاد الموقع عندهم حتى واحد لاباج سوغ انستغرام اللي تقدروا تكومونديو من عندهم، وتكومونديو حتى من الموقع اللي هو زوين بزاف. المهم غادي يبان لكم الموقع من هنا واحد شويه. الموقع سميتو لا ليز هوم ولا لا لي سوم، ما عرفتش كيفاش كيتنطق صراحه. المهم غادي تبان لكم دابا لاباج عندهم. اش غنقول لكم البنات، موديلات اللي هما واعرين واعرين واعرين، وحسن من هاد لاوس اللي عندي ب100,000 درجه. كما شفتوا الثمن راه مناسب جدا. كيبدا من 31 اورو حتى ل 41 اورو. بالنسبه لي ديمونسيون ديال الزربيه اللي عندي 2 متر على 3 كيدير 41 اورو. المهم الثمن كيطلع على حساب لي ديمونسيون ديال الزربيه، كل ما كتكون الزربيه كبيره كل ما كيطلع الثمن ديال لاوس. واللي زوين هو ان يعني حاطين بزاف بزاف ديال لي ديمونسيون، وحاطين حتى دي اوس بالنسبه لدوك لي طابيات صغار اللي كيكونوا في لونطري ولا اللي كيكونوا في لي كولوار، حتى هما ممكن تكومونديو ليهم لي اوس. عندهم اون باج انستغرام اللي فيها بزاف بزاف ديال لو شوا البنات. غتلقاو في لاباج انستغرام موديلات اللي ما غاديش تلقاوهم في لو سيت، كيما شفتوا الموديل ديال هاد الزربيه هذه اللي فيها البيج والغوز. الصراحه حمقاتني هذه. ان شاء الله قلت نكومونديها باش نهرس شويه داك الكريه كنبدل به، وإلا كومونديتها ان شاء الله وصلتني راه اكيد غادي نشاركها معكم. المهم انايا كنت دائما كنقلب على هاد لي اوس، حيت بزاف بزاف منكم كانوا يعني كيطلبوني عليهم، وكنت دائما كنقلب. ولكن صراحه مره يعني طحت في شي موقع ولا في شي باج انستغرام اللي كتتبعهم. هذه على ما اظن يعني صناعه تركيه اكيد، لان الاتراك هما ما شاء الله عليهم، هما اللي عندهم ما هادشي ديال لي اوس ومتولين، يعني خصوصا انهم متولين في هادشي ديال الزرابي ولي اوس تاع لي طابي. المهم البنات كنتمنى انكم يعني تكونوا لقيتوا داكشي اللي كتقلبوا عليه. المهم البنات جيت دابا مع الدراري نتعشاو، جينا لميتزو دي باستا، المهم اللي كاينه في السوق تاع كارفور. المهم الدراري هادشي اللي بغاو ياكلوا اليوم، بغاو ياكلوا لي بات. Salut tout le monde. Asim, tu vas pas dire salut? Quoi? Tu vas pas dire salam? Salam alaikum. Merci. Merci. المهم قلت بما انه ما بغاو ياكلوا لي بات، فحتى انا غناكل معاهم لي بات نتعشاو بخطره وندخلوا بحالنا للدار. ليليا ناعسه ضرباتها بواحد النعسه عالميه. المهم ناخذوا ليها لي بات ديالها حتى للدار هي وتعشى. هذه ماشي سبرايت سي ناب. المهم انا خديت نابوليتانا حتى هما de toute façon on peut pas prendre autre chose. بصوص طوماط وبارميزان باغي pour جوليا. Maman, je peux y aller. ونفس الشيء الوسيم حتى هو. Allez, vas-y. Et tu laves tes mains quand tu finis, d'accord? Et si quelqu'un il me vole Dès que tu manges les pâtes في الدار، علاش بغيتي تاكليهم اليوم برا؟ parce que ça c'est meilleur.
ياك يا ديولي خايبين ما زوينينش تاع ماما. Les deux c'est joli. Le restaurant et... Les deux sont trop bons. C'est pas joli. Parce que toi tu mets pas jamais des fromages dans les pâtes. علاه ماشي كديري العرام autant de fromage que de Il y a pâtes. des fromages. À la maison tu mets autant de fromage que de pâtes. Il y a du fromage. يلا كولي بصحة. Et fromage. Fromage. Et fromage. Allez bon appétit. دخلت البنات لنيويورك عندهم شي سويعات زويونين. هادو دايرين ليهم 9 اورو واللي زوين فيهم 3 ديال السماطي كتبدلوا السمطه يعني على حسب اللون اللي بغيتو ديروا يعني الشكل كيفاش كتدخل السطو شفتوها سامبل صراحه عجبني الديكور ديالهم وكيديروا كدير 9 ديال الاورو. لقيت عندهم هاد لي فيست البنات عجبوني هادو دايرين ليهم 29 اورو سخونين المهم ماشي العيالات بيان سور الرجال. هذه خديتها لراجلي المهم الثمن ديالها كما قلت لكم كدير 29 اورو 99. فيها بزاف ديال الالوان انا عجبني هاد الزيتي مع البيج. نوريكم الالوان الاخرين. واسم s'il te plaît reste avec ta sœur. كاين هادو راه نفس الموديل كاين في الكاميل والبلو وكاين في الكري والكحل وكاين في الكرونا والبلو. المهم انا خديتها في هاد اللونات. المهم جيسبر تعجبو حيت شحال هادي كيقلب على هاد الستيل هذا اللي مجموع من التحت وانا عارفه كيعجبو هاد اللون. Avance aussi. Maman, je peux avoir une glace. شوف القباحة. Vas-y. البنات عندنا حنايا واحد الشتيوه اليوم غير الصباح كانت شميشه وصحه وسلام حتى فرحنا قلنا صافي راه مشات الشتا عاوتاني الشتا رجعت الحمد لله على كل حال. واخا كاينه زعما الشتا ولكن الحمد لله اليوم ما باردش الحال بزاف بحال هاد السيمانه اللي فاتت اللي الكز المود ديال البرد. والله ما عقلت فين غاري الطوموبيل ويلي. علي بوني باسي بالا الباركينغ زعما راه خاوي وما كتبانش ليا والله ما عقلت فين. Là-bas, ici, là-bas. Ils sont là-bas. Il est là-bas. Non, je crois que c'est ici tout droit. Allez, vas-y, on va continuer à chercher. On la voit, cette voiture qui est cachée. Elle est où? Elle est pas là. Ah oui, mais qu'on aura d'abord. Elle était là? Ah, elle est là-bas. الحمد لله حتى قلت صافي راه تسرقات. حيت كنت حاسه بلي يمكن راه غتكون ويلي. هنا البنات عندي الحامض بغيت نرقدو. المهم عندي كثير شي شويه ملي كيكون هكا بروموسيون كناخذو. المهم فايت ديجا شاركت معكم الطريقه في واحد الفيديو ولكن غادي نعاودها يعني بالنسبه للناس اللي عاد التحقوا بالقناه. المهم غادي نجيب واحد القطعه تاع الحامض هو الاول. عندي هنا الملحه
وغادي نديرو في هاد لي بوكو هادو اللي خديتهم من ايكيا، هادو كبار شويه في الحجم، كيجيو طوال. نتوما اللي غادي يهزوا لي هاد الحامض كامل. صافي هنا غادي نبدا نقطع الحامض. كل واحد كيفاش كيقطع، كاين اللي كيدير الطريقه ديال انه كيقطع الحامضه من الفوق غير قطعه واحده، ومن التحت بالاتجاه المعاكس بحال ان بلس. صافي غادي نجيب الحامضه وغادي نعمرها بالملحه من الداخل، ندير تقريبا معلقه حتى 2 ديال المعالق. غادي ندير هما البنات في وحده بوحده، وغادي نبدا نضغط في نفس الوقت باش يطلع داك لو جو ديال الحامض. الحامض ما كنديروش ليه الماء، كنرقدو غير في لو جو ديالو. داكشي علاش كنضغطو وحده بوحده باش يخرج داك الماء. I've been looking for answers, something more. Holding the past in my hands, now I'm fighting for someone I've ignored. To find who I am, and I've been taking all the time I need to get back to me, and missing all the ways that you and I used to be. Now I'm putting the fire to the floor, 'cause I've been busy, I've been chasing waterfalls. I stopped believing in some kind of miracle, and I've been staring at the sun for too damn long. But when I opened up the door, it led me back to you. I've been fighting a war I cannot win, walking the world all alone, and I'm finally finding what's within. Now that I know I will be busy, I've been chasing waterfalls. I stopped believing in some kind of miracle, and I've been staring at the sun for too damn long. But when I opened up the door, it led me back to you. صافي البنات ساليت داك الحامض كامل. المهم كيما شفتوا العصير ديال الحامض ها هو بدا كيطلع. غادي نخليه باقي ليله كامله، عاد غدا عاوتاني غادي نجيب شويه ديال الحامض ونكمل بها هادشي اللي بقى ليا من الفوق، المهم باش ما نخليش الفراغ. تيتغطى ليا الحامض كامل بداك الجو تاعو. المهم ما كنزيدوش الماء، ما كنزيدو حتى حاجه. الحامض راه معروف كيترقد غير في العصير ديالو. بالنسبه لهاد لي زوتوكولون البنات، هادو خديتهم في ايكيا، هادو اللي كنلصقوا على لي بوكو. هادو خديتهم في ايكيا، خديتهم بشي 2 ديال الاورو. المهم ها هي السميه ديالهم جي فوند. المهم هادو ما لقيتهمش في الغيون تاع الكوزينه، خديتهم في الغيون تاع الصال دو بان. المهم بالنسبه لينا حنا ايكيا تاع تولوز كاين في الغيون تاع لا صال دو بان. حيدوهم من الغيون تاع الكوزينه، كانوا دايرينهم في الجهه ديال الكوزينه وردوهم للجهه ديال لي زاكسيسوار تاع لا صال دو بان. المهم انا خليت لكم هنا غير السميه ديالهم باش تلقاوهم دغيا. فيهم رولو كتير البنات. المهم هذا راه يعني تستعملوه شحال من خطره، والثمن ديالو صراحه مناسب. المهم 2 الاورو ماشي ثمن غالي. غادي نكتب عليهم هو الاول عاد نلصقهم.
يطيحوا صافي كيجي الديكور ديالهم صراحه زوين. بعد لي زيديكات في لون كيعجبوني هادو اللي في الكحل، على هادو ما فيهم بزاف ديال الالوان، فيهم لي زيديكات اللي في الابيض، في البيج وفي لون واخ. وعندي هنايا البنات الثومه حتى هي اللي كنشريها دائما هكا بالزايد. المهم الحاجه اللي كنحكيها اللي كنحفظوها راه يعني كتسهل علينا المأموريه، ما كنبقاش كل خطره نقلب يعني الثومه ولا الحامض. يعني الحاجه اللي خزناها راه كتنفع. هنايا عندي هاد لي بو هادو الصغار هما فاش غادي ندير الثومه. بالنسبه للثومه الطريقه ديالها راه ساهله، كديرها غير في هاد الدجاجات وكنزيد عليها زيت البلديه، ولا نتوما زيدوا عليها الزيت الزيت العاديه ولا زيت نوار الشمس، ولكن الزيت البلديه احسن. حيت علاش كنعاود نستعملها يعني في الاكل ملي كتكون منسمه بالنكهه ديال الثومه كطيبوا بها. المهم صافي غادي نحاول نفرقها غير في هاد الجوج. صافي غادي نزيد عليهم الزيت العود من الفوق. هنا البنات غادي نزيد فيه عندي شويه ديال اليازير. المهم نتوما نسموا هاد الثومه بالاعشاب اللي كتبغيوها. انا عندي اليازير، المهم تعجبني اليازير حكايه مع الثومه. عندي هنايا المدنوس اليابس، غادي نزيد غير شويه هكا غير الديكور صافي، غير باش نزوق لي بو باش يهود داك المدنوس اللي تحت. البنات كيجي الشكل ديالهم مزول في القريعات مع القزبور مع المدنوس واليازير. غادي نحرك حتى هذه شويه. البنات هذه هي الطريقه باش كنخزن انا الثومه. الطريقه اللي هي سهله جدا، كاين اللي كيديرها يعني غابي كتحكوها بالحكاكه ولا كطحنوها وكديروها بزيت البليه. المهم كتجي حتى بديك الطريقه كتجي سهله، ولكن انا كتعجبني يعني تبقى صاينه هكايا، وحتى زيت البلديه كتبقى منسمه بهاد الاعشاب هادو. الصراحه كيعجبني نطيب بزيت اللي كتكون منسمه. وكما قلت لكم الا بغيتو تسهلوا عليكم يعني المأموريه ديروها يعني محكوكه في هكا في الحكاكه، وديروا ليها الزيت البلديه. بالنسبه للحامض كما قلت لكم انا غادي نتسنى عليه حتى الغدا، راه باقي غادي يزيد يطلق في العصير ديالو. وغدا عاوتاني غادي نزيد واحد 2 ولا 3 ديال الحبات، يعني تعمر لو بو حتى الفوق باش ما يكونش الفراغ في هذا في لو بوكال. وصافي غادي نخليه في بلاصه اللي تكون مظلمه، وغادي نسد عليه تقريبا واحد 3 ديال السيمانات حتى ل 4 السيمانات عاد غادي يكون واجد. نفس الشيء بالنسبه لهذا غادي نزيد فيه حتى واحد 2 حتى 3 ديال الحبات التعمر. المهم غنتسنى عليه حتى الغدا، غادي نخليه الليله كامله حتى يطلع هذا العصير، وعاد نزيد فيه الحامض.